اللي فوق مني، هاد التصويره اللي فوق مني ديال الامراة اللي نقذوها، الحمد لله على سلامتها، والحمد لله على سلامتها، والله يطول لها في عمرها. وشكرا الناس اللي نقذوها. راه شفت الفيديو، ضروري غيكون وصلك الفيديو. الفيديو مؤلم جدا للاسف اخوتي، نسال الله السلامة. كما كتشوفوا مدينة اسفي عاشت يوم فيضانات. كاين اخوتي الوفيات، كاين اخوتي الوفيات، نسال الله السلامة والعافية. وهاد الامراة هذه الحمد لله على سلامتها، لان اخوتي بقيت شفت الفيديو تا بقيت تنقول يا ربي يا ربي، تا الحمد لله ملي نقذوها على سلامتها، والله يطول لها في عمرها، وكما كتقول الله يخليها لعائلتها. وهذا الشيء مؤلم جدا اخوتي، نسال الله السلامة والعافية. كان الله يجعل هذه البلد امنا يا رب، الله يجعل هذه البلد يا رب. ودعوات ديالكم بالرحمة والمغفرة لهذوك الناس اللي كاين شي 4 ولا 3 المهم ولا 7 ولا ما عرفتش كل وشتي توفاو، الله يرحمهم. والدعوات ديالكم بالرحمة والمغفرة، ونسال الله السلامة والعافية، والله يجعل هذا البلد امنا يا رب.